ريسيتال دو شان ليريك رح يصير بكاتدرائية سان جان مارك بجبال، ورح يكون معنا اليوم نيكولا أبي شبر يلي هو رح يكون يداير هيدا الريسيتال. صباح الخير صباح نيكولا. الخير. حضرتك مغني شان ليريك. مزبوط. بدي منك أول شيء تفسر لنا شو يعني شان ليريك؟ نحن بنعرف أوبرا. مزبوط، هو الاكثر شيء بنعرفه بالشان ليريك هو الاوبرا، لانه هو الاكثر شيء مشهور من لي جانر دو شان ليريك. نعم. الاوبرا اللي هي النوع من المسرح الغنائي، بيكون في مسرحيه ومغنات. نعم، بيكون في قصة عم بتصير. في قصه عم بتصير. نعم. والثاني بارتي التكنيكي من الاوبرا هي طريقه الغناء اللي بسموه شان ليريك، اللي هي غناء بلا ميكرو، بطريقه بتكنيك معينه بتخلي انه الجسم الانساني هو يكبر الصوت، بيستعين اكيد بالاكوستيك تبع الصاله اللي هي بتوصل الصوت للجمهور. يعني أنت رح تغني بلا ميكرو. مزبوط. وقد رح يكون عندك كم شخص الببليك؟ يعني الكنيسه بتساع تقريبا شي 350 شخص. ودايما بتعملوها بمحل مغلق لازم. هلا اجمالا بتكون بمحل مغلق، ايام بمهرجانات بتكون بمحلات مفتوحه، ساعتها بنستعين بالتقنيات الصوتيه. يعني لحالك رح تكون عم بتدير هالريسيتال؟ هلا نحن ريسيتال سي ان ديو شان بيانو، دونك معي بيانيست من فرنسا جاي معي، رح نأدي انا وياه الكونسير لمده ساعه تقريبا. بس انت والبيانيست؟ مزبوط. اوكي. اي ساعه؟ الساعه 8 الخميس الساعه 8 بمار يوحنا بجبال. وبرعايه البلديه؟ الكونسير هو منظم من تنظيم البلديه، بلديه جبال. اوكي. نيكولا، انت اول مره بتعمل ريسيتال لحالك؟ اول مره ريسيتال هالقد طويل لحالي. قد ايه مدته؟ ساعه تقريبا. نعم. بفرنسا خلال دراستي الموسيقيه شاركت بكذا بروجي واحتفالات وريسيتالات، بس اول مره انا بنظم المشروع وبهتم منه من دو ا زد. كم غنيه رح تلحق تغني؟ هو الريسيتال 3 اقسام. اول قسم ميلودي فرانسيز 5 اغاني. ثاني قسم سي ان سيكل دو ميلودي الماند بسموه الليدر بالالماني، هو 16 غنيه قصيره بس فرد مقطوعه يعني طويله شوي. واخر بارتي رح نقدم دي شانسون نابوليتان وايطاليان. تاليانيه فوالا 4 اغاني. 4 اغاني كلهم لحالك. رح تغني لنا شيء اليوم؟ أو مش محضر؟ مش محضر شيء. لا مش بريفي، ما انت اصلا رح تغني لحالك نيكولا. في غني قسم صغير. طيب قبل ما تغني خلينا نكمل حديثنا. بتكون حضرت شيء براسك. نيكولا، وين درست شان ليريك؟ هل الاختصاص موجود بلبنان؟ اختصاص موجود بلبنان. بلبنان بلشت شوي، درست شوي موسيقى انا بيانو، ودرست شان مع اساتذه ان بريفي. بعدين انا كنت عم بدرس شيمي بلبنان، ورحت على فرنسا كفي دكتوراه. وبفرنسا تعرفت على البراتيك ميوزيكال بفرنسا، وتذكرت الايام اللي كنت انا فيها قبل ما بالجامعه وهيك كنت غني شوي وهيك. حبيت لقيت انه في اوبورتونيتي انه كفي دراستي الموسيقيه. ف ان باراليل مع البي اتش دي تبعي كفيت دراسه الموسيقى بالكونسرفاتوار بتولوز. نعم. بعد بدك تكمل دراسات اكثر من هيك نيكولا؟ ايه اكيد، لانه انا السنه اخذت الدبلوم من تولوز. هلا عم بحكي مع اساتذه سورتو بباريس، يا اساتذه يا ناس مغنيين اوبرا من وقت لوقت بيحبوا يعملوا ترانسميسيون للنوفيل جينيراسيون، اخذ معهم كورات تتعمق اكثر بالدراسه. ولكن بتغني كذا نوع، مش بس شان ليريك، كمان بتغني اوبرا؟ ما هو الشان ليريك هو النون جينيريك بيشمل الاوبرا، وبيشمل اجمالا 3 انواع. الاوبرا اللي هو المسرح الغنائي، بيشمل كمان الاوراتوريو اللي هو كل شيء شان ساكري، يعني مثلا ريكويام دو موزار، هاندل، ميسي، اليلويا تبع هاندل، هودي اوراتوريو. وثالث قسم هو الميلودي اللي هو نحن رح نقدمه بجبال نهار الخميس. الميلودي. هل شي مره غنيت شان ريليجيو، اغاني دينيه انت؟ ايه بتصير، ايه بنعزم على كونسرات اغاني دينيه. طيب. مثلا ماس دو موزار وهيك اشياء. طيب هلا حضرت لنا شيء نقدر نسمعه؟ ايه رح مقطوعه صغيره بالالماني من ضمن السيكل دي شتاليبه لي زامور دو بويت، اللي هو ان سيكل دو بويم للشاعر الالماني هاينريش هاينه.
والموسيقى لشومان. طب قد ايه صعب انك تغني بكذا لغه نيكولا؟ اول شيء مهم كثير الواحد يتعلم الماني وطلياني، لانه في كثير بالريبرتوار الليريك في كثير الماني وطلياني وفرنساوي، فرنساوي بالتحصيل حاصل وشوي انجليزي. بضمن الدراسه اجمالا بالكونسرفاتوار بيعطونا كورات الماني وطلياني، بعدين في شغل ترافاي بيرسونيل على التكست. بس نكون بدنا نبلش نحضر ريسيتال، بنبلش نحضر التكست، بنترجم، انا بترجم كل الكلمات اللي بغنيها، ونشتغل على اللفظ كمان. ايام بيكون عندنا كوتش دو لانج بيساعدنا كمان باللفظ. يعني كثير مهم لان انه تفهم الشيء اللي عم بتغنيه. وإلا يعني اكيد بدك تكون اخذ كورات باللغه طبيعي. لحتى تقدر تعرف، مش انه حيلا تحفظ وتأدي ما هيك. مزبوط. نحن عم نسمعك. Hör ich das Liedchen klingen, das einst die Liebste sang. So will mir die Brust zerspringen von wildem Schmerzendrang. Es treibt mich ein dunkles Sehnen hinauf zur Waldeshöhe. Dort löst sich auf in Tränen mein übergroßes Weh. حلو كثير. هو كثير حزين الشاعر هون. شو معناتها هيدي لانه رفيقته تركته، وعم بيتذكر وقتها تكون هي عم بتغني الغنية اللي بتغنيها عادة، وبيحن لها، وبعدين بيحس بشيء بيخليه يطلع على جبل ورا غابة، وهنيك بيقول انه صعب نترجم الالماني موتامو، بس بحس انه هيك قلبه داب وداب مع الدمعات اللي زرفها. حلو. حلو كثير. نيكولا، بريسيتال مثل يلي رح يصير نهار الخميس، كيف بيصير التنظيم؟ يعني هل انت طلبت انه ينعمل الريسيتال او هن ودوا وراك؟ يعني كيف بتركب الامور مع بعضها وكيف بتصير التنسيق لهيك ريسيتال؟ بكل وضع بيصير بطريقه معينه. انا بهالريسيتال كنت حكي مع افراد عائلتي اللي هن شجعوني على هالبروجي، وطلبوا من البلديه اذا بهمها تنظم هيك مشروع. يعني هي كلنا ربحانين فيه، يعني البلديه بتنظم، بيطلع انه نظمت حدث ثقافي سياحي وثقافي. نعم. وانا كمان بالنسبه لي بالنهايه الواحد بس يغني مهنته الغناء، بالنهايه اذا ما فيش جمهور يؤدي باله الموسيقى لها قيمتها بتكون اقل. انا بستفيد كمان من هالناحيه انه في يعبر عن الفن تبعي قدام الجمهور. مين اللي عطى التيتر تبع الريسيتال؟ حلو كثير، بتيت فواياج اون اوروب اترافير لا بويزي اي لا ميوزيك. فوالا، لانه الجانر دو لا ميلودي اي دو ليد هو اسوسياسيون كثير قويه بين الشعر والموسيقى. وليش فواياج اون اوروب؟ لانه قطعنا بنقطع بفرنسا، بالمانيا وبايطاليا وبنابولي بجنوب ايطاليا. دونك وانت كمان عملت الاليستراسيون تبع الافيش؟ بنت خالتي كمان، بس مش هي رسمتها اكيد. لا اخذ الصوره. اخذت صوره من سيت ان بانتر المان، نسيت اسمه. ما عليه، بس بتعني شيء يعني هالصوره انه كانه حدا عم يحلم بشيء. فوالا، هي صوره من احد الاوفر دو رومانتيزم المان. وبما انه نحن الكور تبع الكونسير اللي اشتري هو من احدى الاوفر تبع الرومانتيزم الالمان بالموسيقى، نقينا هالرسمه. مين رح يكون عم بيرافقك على البيانو؟ نيكولا كايتازوف اللي هو بيانيست فرنساوي، بيعيش بتولوز، بيعمل كونسرات وبيعلم بالكونسرفاتوار بتولوز، وهنيك تعرفت عليه انا بالكونسرفاتوار. نيكولا، شو مشاريعك المستقبليه؟ يعني رح تضلك قاعد بلبنان هلا او كيف؟ انا جيت جمعه الماضي خصيصا مشان الكونسير، راجع الاثنين الصبح على فرنسا. نعم. بفرنسا مشاريعي هلا بما انه خلصت الدراسه بتولوز، رحت انا هلا على باريس. بشتغل شغلتين بذات الوقت. عندي بارت تايم جوب تبعي هو بشتغل ككيميكال انجينير بشركه بباريس،
وبذات الوقت باختصاصك يعني. فوالا. انت خلصت ايه من ميجر؟ زمان، نعم. من كذا سنه. نعم. بذات الوقت هلا المشروع هو اول شيء انه اقدر كفي دراستي الموسيقيه، وكمان اكيد قد ما في جرب اعمل بروجيات مثل هالنوع من هالنوع، يو شارك بس لحد هلا ما في بحفلة. شيء بعد محضر يعني لبعدين؟ ما في حفله أو عندي ما في حفلة كونسرت؟ أكيد السنة بجنوب فرنسا بحد تولوز بمدينة اسمها كاور، مع نيكولا كايتازوف كمان وميزو سوبرانو اسمها كريستال جوفي. مبدئيا بشهر أدار يوم نيسان. أنا بدي أضطر وقف الحديث هون، بدي أشكرك كثير على وجودك أنا معنا، بشكرك. وجود لك للحفلة. ميرسي. ولكن نحن رح نرجع بعد هالوقفة.